دايرين؟ شخباركم؟ لاباس عليكم؟ اليوم قررت صافي يا سلامتي غنحن على كوزينتي. والله حتى كنتلاها بزاف ميراج ما كنتلاها بزاف بخصوص الكوزينه، الزربيه ديال الكوزينه. صافي قررت اليوم طلع ليا الدم كل نهار نمسح في الارض، ندير لاسبيراتور وواحد الحاله وواحد اللهم الزربيه كتهز الدق واحد شويه. فقررت نمشي ناخذ زربيه ديال الكوزينه، زربيه ديال الكوليدور حتى هي قررت نبدلها لانها غليظه. هذاك الماريو ديال الصبابط ما كيتحلش ليا، كان خصني نهزها عاد نحل الماريو وكتقرب حدا الباب حتى هو ديال الدار كتزلق. فغنقررت ناخذ بحال اللي عند صاحب زيزاربيل رقي وقين وكيداروا حتى في الماكينه، كيتغسلوا حتى في الماكينه، هادو براتيك. هادشي علاش قررت قولي ساره شهاد النونو شهاد الزاط شهاد التفركيف ما حتى شقات ليا. درت لها هادشي نونو شحال من بقيت درت هادشي العينيه بحال هكا. وصافي هذا مكان. لاباس عليك؟ لاباس بخير بخير. شوف واحد الصدفه سبحان الله وقعت هاد الصباح. هو منين لبس حوايجو ما شفتوش شنو لبس وخرج للبالكون. انا كنت في الصالون ديريكت دخلت بيت الناس حتى انا لبست. صدقنا لابسين نفس الحوايج، الصفر مع الصفر، الكحل مع الكحل. ملي خرج انا من البيت هو جاي دغيا يدخل البيت ميراج. ملي تصادح حنا في الباب ديال البيت وحنا شوف بعضياتنا بحال هكا. قال لي شنو الصدفه؟ قلت له ما فهمتش. سبحان الله العظيم قلب على قلب، حتى في الالوان وفي الاذواق. الحمد لله. وهذا مكان شكون كان جا هالونغ باكا جاس. ها ما يسحبليش، انا غنمشيو دابا نشوفوا الزربيه لاننا باغيين نمشيو نلعبوا. الاولاد داروا لنا الاراره باغيين يلعبوا. ها الزرابي المحلات ديال الزرابي في الباب. هاد البلاصه كلها ديال الزرابي والموبيليا وداك الشيء. بابا انا كيعجبوني الكوليدور هاد الكحله هادي كيعجبوني بزاف الكوليدور الكولوار. مشكين شو عمر شفتوا شحال زوينين الكولوار هادو رقاق كيتحطوا في الماكينه كتصبنوهم. شحال زوينين هادي وهاد. كاين بزاف ديال الموديلات كيحمقوا مرتين الاضاءه. المطبخ ما عرفتش واش ندير ليه هادي حتى هي كتحمقني. شوف bence şu gider mutfağa. güzel değil mi? انا بغيت شي حاجه شي لون ديال المطبخ يكون غامق. راكم عارفين كوزينه منطقه حساسه. Biz 1.70 aldık, bu 1.60 herhalde oluyor. Bilgin olsun. Çünkü standarttır değişiklikler. كاين موديلات بزاف. شوفوا كيحمقوا فيهم واحد اللمعه فن. Dışarı çıkma Miraç, aşağı var o. بحال هذه ولكن ماشي في الاصفر طبعا، في الجري. زوينه. Bunun gümüşünü alacağız değil mi? Gümüş evet gri. Bu olursa da tam istediğimiz gibi yani. Evet. Oradaki halı gibi aynen. Zuyina. Çok güzel. Efendim oğlum. Dilara. Lütfen. Gel. Öyle değil. Evet diyorum kendi başlar. Çağan ayakta değil.
فكيف مشيتوا معايا؟ خفت. كيف مشيتوا معايا؟ اخيرا الحمد لله صايب الزرابي ديال الدار اللي كانوا ناقصين. هذه ديال الكوزينه اكثر وحده كنت محتاجه لها هي ديال الكوزينه، لانه كل نهار خاصني نمسحها ولا خاصني ندير لها لاسبيراتور، خاصني يعني يوميا ندوز عليها بشي حاجه. فالزربيه ملي كتكون في المطبخ هنا من العادات ديالهم، يعني عادات الاتراك في البيوت ديالهم ضروري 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 تكون الزربيه في المطبخ. الا ما كانش الزربيه في المطبخ كيعيبوا عليك. فملي جاو عندي الناس، يعني جات عندي عايشه والعائله ديالها، فديالنا يعني قلب على قلب ما بيناتناش ماشي مشكل. لكن كيجي عندك شي واحد اللي فهمتوني خاص يعيب عليك واخا بعيدين. وانا ما يهمنيش عيب عليه ولا ما عيبش عليه، المهم انا داكشي اللي كيريحني رانا كنديرو. الزربيه فعلا مريحه في المطبخ مادام داروها حتى فيها واحد الحاجه علاش داروها، يعني لانه الكوزينه كتوسخ والدار ما كيدخلوش ليها بالصبابط ديال الزنقه، فهذا هو افونتاج. ها الصبابط ديال الدار قنيات عجباتني، عرفتوا عطات واحد الجو دافئ في المطبخ، حمقتني. وهاد الصغيره حتى هي اللي كيف مشتو معايا حتى هي درتها. الكولوار حتى هو كيف مشتو معايا بدلته، دابا عاد ولا كيتحل داك الدولاب ولا الماريو ديال الاحذيه ديال الصبابط، هذا ولا كيتحل. والصراحه الزربيه الكحله اللون الاسود كيعطي واحد الراحه نفسيه، ما عرفتش انا كيعجبني اللون الاسود. غتكونوا لاحظ نيرات انا تاني غتكونوا لاحظتوها معايا كندير الشال لون اسود بزاف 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 بزاف، بحال ما يكون عندي غير هذا الشال هذا، ولا عندي الالوان والانواع، لكن كنرتاح اكثر ملي كنلبس الاسود. ما عرفتش كل واحد كيكون عنده شي لون محبب على قلبه. وهذا ما كان. نتمنى يكونوا عجبوكم، نتمنى قولوا لي الراي ديالكم فيهم. نقول لكم حق الثمن بشحال خديتهم. بربعه خديتهم ب 2000 درهم مغربيه، يعني 40000 ريال، يعني 200 اورو. يعني 200 اورو، حسبوا الاورو اي دوله نتوما فيها 200 اورو حولوها بالعمله ديال الدوله نتوما فيها غادي تطلع لكم زوينين الصراحه. والله لا براتيك 200 اورو، 1 2 3 4 ومازال حتى من بعد ان شاء الله نبدل الزربيه ديال الصالون حتى هي، لانه ما جاتش ديك شي حاجه اللي واو مع الصالون عارفاها لكن ما عندي ما ندير. يلا عام ونص باش شريتها، ما يمكنش ليا غنخلط دابا ونبدلها، فخليها تطحن واحد شويه. هذا ما كان. نتمنى ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي، اللي ما عرفتش الفيديو الجاي شنو غادي يكون. والسلام عليكم، باي باي، شكرا، تهلاو. سلام.